اهلا وسهلا بكم في وصفة جديدة من وصفاتي. نقول لكم رمضان كريم واهلا بكم في قناتي، قناة جربتها مع اولادي. اليوم معنا سلق محشي خفيف ظريف. السلق ما عليك الا تدبلو في شوية ماء غليان، ما تمدلوش فترة طويلة، هكيك حوالي 5 دقائق juste ما يتبالك برك في الماء. والحشو احشي باي حشو تاع محاشي. انا هنايا حشيته بحشوه الكرنب المحشي. الا حابين تعرفوا المقادير روحوا شوفوا الوصفة في قناتي تلقاوها. وبعدها ما تحشيوه فقط حطوه في بلاطو يدخل الفرن، ديروا له صلصه خفيفة ظريفة، ماء وزيت وطماطم وتوم، ورشوه من فوق بشوية جبن، وهكا الوصفة راهي جاهزة وطبق رمضاني بامتياز ولذيذ لذيذ جدا جدا. احنا جربناها وندور عليكم انتم تجربوها. نلقاكم في فيديو قصير مقبل ان شاء الله. مع السلامه.